السلام عليكم، مساء الخير. ازيكم حبايبي اخواتي ومتابعيني الاعزاء. النهارده اقدم لكم البون براث او شوربه العظم. دي من اقوى الحاجات اللي بتمد الجسم بالمناعه العاليه جدا وتحسين الجهاز الهضمي، وفيها كميه املاح ومعادن بتساعد جدا، والكولاجين بيساعد جدا في تحسين البشره والشعر والضوافر وكل الحاجات زي الاربطه والمفاصل. كل الالام اللي بتبقى موجوده في الجسم بتساعد جدا برضو الناس اللي عايزه تخفض الوزن، وكويس جدا للكيتو. يعني الناس اللي بتعمل نظام الكيتو ممكن تشرب الشوربه دي بالدهن بتاعها. التكوين بتاعها بسيط جدا. هنجهز اهم حاجه، ودي النقطه المهمه بتاعتنا، نوعيه العظم اللي احنا هنجيبها. العظم يكون من مصدر معروف، يكون عظم بلدي. انا بستخدم مثلا عظم الجاموس. طبعا ده من افضل الحاجات لانه مش متهرمن ولا متضاف عليه اي تعديلات وراثيه. اللي انتوا شايفينه ده بيسموه عند الجزارين المواسير. الماسوره من دي قطعه عظم واحده، ما بتزيدش عن 5 جنيه يعني. في بعض الناس بتحب تستخدم بدل العظم ده، تستخدم مثلا عظم سمك او عظم فراخ، بس هو ده الافضل يكون عظم بقري او جاموسي بلدي. ونبدأ ناخد الخطوات اللي هنقول لكم عليه ازاي. المكونات بتاعتنا هيكون مع العظم هنضيف 5 بصلات، راس توم كاملة ومتقشرة، جزر وطماطم وخضار يعني كرفس بقدونس شبت، ومجموعة الورق اللورة. طبعا بنكون مغسلينها ومنشفينها، ودي بتكون بالشكل ده، مهمة جدا عشان نشيل الزفارة وتضيف طعم كويس. البهارات اللي هنستعملها كلها حصى، مفيش حاجة مطحونة. فلفل اسود، قرفة، قرنفل او مسمار، في بعض البلاد بيسموها مسمار، والهيل او الحبهان. كل الحاجات اللي احنا قلنا عليها دي بدون طحن زي ما هي. هنضيف المجموعة اللي انتوا شايفينها دي كلها على الخلطة بتاعتنا عشان تديلها طعم وتشيل الزفارة من الشوربة. هنجهز حلة او قدر عميق عشان تقدر تاخد كمية العظم اللي احنا جايبينها. في بعض الناس ممكن تستخدم حلة الضغط، ودي افضل لان مدة الوصفة دي بتقعد 12 ساعة. لو في حلة ضغط 3 ساعات بس. هنحط العظم نرصه جوه الحلة بشكل ينفع ياخد العظم زي ما انتوا شايفين كده، وبعد كده نزود عليها مية. يعني هنجيب مية عادية ونملى الحلة بيها، نغطي بيها كمية العظم الموجودة عندنا. نرفعها على النار ونسيبها تغلي غلوتين. طبعا الغليان ده هيطلع ريم، وهوريكم شكله دلوقتي. ده المنظر اللي بعد ما العظم غلي مع المية. فبعد ما الغلوة تحصل بيحصل الشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنرمي المية دي خالص، نتخلص منها ونبدأ نستخدم العظم النظيف في الوصفة بتاعتنا. نجهز حلة نظيفة نرص فيها العظم اللي احنا نضفناه بعد ما رمينا المية من الغلوة الأولى، زي بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. ونرصها بشكل كويس عشان تبقى جوه الحلة مرتاحة، يعني ما يبقاش حاجة عالية لأنها هنغطيها بالمية. نبدأ نضيف بعد كده كل المكونات بتاعتنا زي ما هي، بدون تقطيع، بدون تكسير، بدون فرم. البصل والثوم الخضروات بتاعتنا، الجزر والطماطم، ونحط كل البهارات، الهيل او الحبهان على حسب البلاد يعني لها اسم مختلف، برضو القرنفل او المسمار، والفلفل الاسود. طبعا بيبقى حصى عشان برضو ما يتأثرش لون الشوربة من البهارات دي. ونحط عيدان القرفة اللي بتدي طعم ومذاق عالي جدا للشوربة. ومش يعني دي اهم نقطة، اللورة دي اللي بتشيل الزفارة خالص من الشوربة.
في ناس بتتضايق من طعم الشوربة ان يبقى فيها زفارة، بس ده السبب ان احنا نغلي ونحط عليها ورق اللورة ونحط كل الورق الاخضر اللي احنا جبناه، الكرفس، البقدونس، الشبت. كل ده مهم جدا عشان تحسين المذاق وزيادة الفايدة من الشوربة دي. هنبدأ نزود على المخلوط اللي احنا عملناه ده كل المكونات مية لغاية ما يغطي الحلة. طبعا هنحط دي على النار لمدة 12 ساعة، وانتوا شايفين المنظر، نار هادية قوي وغليان بسيط مستمر. طبعا كل ساعتين نبص كده هنشوف الدنيا بقت عاملة ازاي، هنلاقي المية قلت نزود المية ونحافظ على المنسوب ده باستمرار. طبعا الموضوع لازم محتاج صبر، وبعد ما بنخلص بنبقى قدامنا حاجتين، العظم والشوربة. هنتخلص من العظم نهائيا لان ده مش مهم عندنا، لانه خلاص اخدنا كل الحاجات المهمة اللي فيه، الكولاجين والاملاح والمعادن، وده اللي احنا عاوزينه. شكل العظم بعد ما خلصنا داب خالص وبقى قطع صغيرة وما عادش ليه اي فايدة عندنا. طبعا هنتخلص من العظم ده نهائي وناخد الشوربة هتبقى حاجتين، يعني هيبقى المشروب نفسه اللي فيه الفوائد وعليه طبقة دهون. احنا ممكن نشيل طبقة الدهون دي خالص لما تهدى كده، ونبدأ نقسم الشوربة في اكياس ونعينها في الفريزر. ده شكل الشوربة بعد ما خلصنا. نقدر نقدمها سخنة معاها شوية ملح، عصرة ليمون عشان تحسين المذاق بتاعها. لو انت حابب يعني ان انت تضيف عليها اي اضافات تانية، انك تخلطها مثلا مع مشروب تاني، او تحط عليها كريمة، او تعملها مثلا مع مشروم اللي هي الشوربة الكريمي، او اي حاجة انت بتحبها. طبعا دي بتتقدم مع الغداء ومفيدة جدا لكل حاجة، يعني على المدى الطويل لما تستعملها على مدى طويل هتلاقي تحسن رهيب في كل حاجة كانت بتضايقك، زي التهابات المفاصل، لو في تساقط في الشعر، بهتان في البشرة، كل الحاجات دي هتتحسن بشكل عالي قوي. بالإضافة ان احنا في فترة كورونا، طبعا ده شيء مهم قوي ان احنا نرفع المناعة. الشوربة دي من اروع ما يكون، سر عظيم في تحسين الصحة ورفع المناعة. ناس كتير ما تعرفهاش، ولو ناس كتير عارفاها بس مش بيحبوا ان يعملوا الشغل ده على المدى الطويل 12 ساعة، ويقولك ان انا يعني بزهق، ولكن انت بتعمل كمية وتخزنها. اتمنى تهتموا جدا بصحتكم وتتابعوني في القناة هنا، وبدعمكم بس اقدر اكبر القناة واقدر اعمل كل يوم فيديو. عشان كده رجاء كل الناس اللي بتتابعني من كل الأوطان، أنا عندي من بلاد كتيرة قوي قاعدين يتابعوا، ولكن بكتشف في النهاية إن أكتر الناس اللي بتتابع 90% منهم محدش بيعمل اشتراك، كله بيتفرج وبس. فرجاء، لأن اليوتيوب بيبدأ يقلل ظهور قنواتنا، وبالتالي ما بيبقاش عندنا فرصة إن احنا نتقدم حاجات أكتر. فرجاء ما تنساش تعمل اشتراك للقناة، وممكن لو انت مشترك اعمل تعليق أو ابعت أي رسالة لينا عشان نحس بالتواصل معاكم باستمرار. على اليمين في الشاشة هنا هتلاقي اللوجو بتاع القناة. لو تكرمت، لو انت مش مشترك، اضغط على اللوجو ده هيظهر لك الاشتراك، اشترك واستمتع معانا بالمعلومات الجديدة اللي تمس الصحة وتهم الجميع. انتوا دايما في قلبي وبحبكم جميعا. كان معاكم كابتن هيثم، وأتمنى لكم صحة وسعادة دايما. أشوفكم على خير. باي باي.